انا راجلي معذبني وما يخلينيش نخرج مع انه لاباس به ماديا، وانا من النوع اللي نموت على الخرجات، نموت عليهم يا البنات. اي هاد المرة جاني عرس مطنطن، شوفوا منعني وانا حلفت نروح له parce que في جوان ثاني جاني عرس مطنطن وداوسنا grave وتفهمنا ما يزيدش يدخل روحو في العراس. نحب نروح نحب ما نروحش، ودركا زاد عاود الحكاية وقال لي ما تروحيش، وهو على بالو بلي نقطة ضعفي العراس. هيا واش حكمت درت؟ قلت له انا اني رايحة لدارنا، ورحت لدارنا ومن ثم رحت للعرس هذاك. هو باقي يعيط في النهار هذاك في التليفون، انا كي الحس والديجي والصغاريت راكم تعرفوا l'ambiance تاع العراس، وليت ما ريبونديتش عليه. يحكم هو يركب في الطوموبيل ويروح لدارنا، طبطب ما حل عليه حتى واحد. عيط لخويا قال له وين راحت، وين راحوا تاع الدار، وش بيه ما كاين حتى واحد في الدار. قال له خويا، قال له ما راحوا للعرس، خويا ما وصيتوش، ما على بالوش بلي اني رحت بلا ما خبرت راجلي. شوفوا المهم دركا حلف في مينات بلي نقعد في دارنا وما نزيدش نرجع للدار هذيك. وانايا درت حسابي، خليت هو يعني قلت لكم لاباس به ماديا الحمد لله، يعني الدراهم هو تاعو تاع الخدمة وتاع ال commerce يخبيهم في الدار. انا درت حسابي جبتهم معايا، ما خليتلوش فرنك في الدار. هو قعد يامات عادي جدا ما على بالوش بلي يعني ديت الدراهم، ومن بعد كي يحتاج هذوك الدراهم وراح يجبد منهم ما لقاهمش، ولا عيط لي قال لي جيبي لي هذوك الدراهم ولا دركا نشكي بيك. دركا يا البنات انني خايفة est-ce que دركا كون يشكي بيا يقدروا يفيقوا بلي اني انا اللي ديت الدراهم ولا لا، مع انه عندي وحده famille تاعنا كي حكيت لها الحكاية قالت لي ما عندوش كيفاه يفيق، وزلي نتيا وديري روحك ما على بالكش وقولي ما على بالي بحتى دراهم ويكذب عليا. est-ce que دركا نقدر نهضر الهضرة هذه ولا يفيقوا لي؟ انا خايفة من هذوك اللي حقوا معايا تاع la police، est-ce que يحكي حقوا معايا يعرفوا من عينيا بلي راني نكذب ولا لا لا.